بابا، ايه يا مريم؟ انا خارجه اجيب حاجه. هتخرجي كده بالخاتم ده؟ هو حرام؟ بصي، هو عشان انت بنوتة لسه صغيرة مش حرام، لكن لو واحدة كبيرة او بنت بلغت يعني او ست، ما ينفعش ان هي تلبس الذهب وتخرج بيه، او ان الرجالة الاغراب يشوفوها وهي لابسة الذهب في بيتها. مفيش مشكلة قدام جوزها ماشي، قدام محارمها ماشي، لكن ان حد غريب يشوفها ده محرم. طبعا انا عارف ان انتوا سمعتوا الكلام ده قبل كده. الكلام ده على فكرة موجود وصح، موجود عندنا في الفقه الاسلامي، مش هو القول الوحيد او الرأي الوحيد عند العلماء. اصل الخلاف انا هحكيهولك دلوقتي. ربنا نهى النساء عن ابداء الزينة، قال في سورة النور: ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها. حصل خلاف بين الصحابة والعلماء في تفسير قوله الا ما ظهر منها. ابن مسعود ومن بعده الحنابلة قالوا معنى الا ما ظهر منها يعني الثياب والرداء، عشان كده حرام ان الست تظهر اي شيء من الزينة الا الثياب اللي عليها. على قولهم ان حرام انك تلبسي الذهب وتخرجي بيه بره البيت زي ما احنا قلنا. القول الثاني بقى قول سيدنا ابن عباس وسيدنا علي بن ابي طالب وام المؤمنين عائشة رضي الله عنهم: الا ما ظهر منها يدخل فيها الخاتم والسوار. وعندهم مفيش اي مشكلة انك تلبسي الذهب وتخرجي بيه، او حتى ان الاجانب يشوفوكي بيه. ده رأي جمهور العلماء من الحنفية والمالكية والشافعية زي ما قال ابن كثير في تفسيره. عندهم مفيش اي مشكلة ان حد يشوفك بالذهب بتاعك. ده القول اللي انا اميل ليه وافتي بيه، لكن بشرط ان الذهب ده ما يكونش انت لابساه في موضع حرام انك تظهريه، زي الحلق في الودان او الخلخال في الرجل، وانك تتعمدي اثارة الفتنة بيه، زي ما ربنا عز وجل قال: ولا يضربن بارجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. بحث بسيط جدا عند قوله الا ما ظهر منها هتلاقي كلام العلماء اللي انا قلته لك. عشان كده حتى المشايخ المعاصرين اختلفوا في المسألة دي. مش حرام عليك تاخد او تقتنع برأي معين، لكن الحرام انك تخاصم او تنفي وجود الرأي الاخر. ريت كل البنات يشوفوا الفيديو ده عشان يعرفوا المسألة الفقهية دي. ريت كمان الشباب يشوفوا الفيديو ده عشان يكونوا اتعلموا مسألة بأقوالها الفقهية. دلوقتي مريم هتطلب منكم طلب مهم جدا: لايك وشير وعلق وانده صحابك يشوفوا الفيديو ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.